الوداع يا أمي، فكري إنك أنت اللي جنيتي علي. اطلعي من البيت مش أسهل؟ إيه مزبوط أسهل، بس ما شفت البطلة بالفيلم كيف طلعت؟ طلعت من الشباك. ايه بس روميو هو اللي طلع لعندها وجولييت ضلت قاعدة ببيتها. يا فهيمة أنا ليش رايحة لعند روميو؟ أنا رايحة أواجه قدري ومصيري اللي رسمت لي إياهم أمي. صحيح، بس أنا خايفة الشراشف ما تلقى، الحبل كان أحسن. لا ليش؟ لقينا نحن حبل؟ بعدين لا تكتري حكي عوض، ميتة من رعبتي. يلا امشي. شافنا؟ لا لا ما شافنا، ان شاء الله ما يكون شافنا. شمع مزبوط، ما بينتبه. لا. شو ليش مش عارف شو؟ وهالكبريت دوري عليها، دوري عليها عشان شباك بدي اطلع، ما بعرف. يا حظي. هلا يا حظي. 2 3 4 5 6 7. لك سمار استعجلي. يلا ولا شو؟ شو فيكي؟ هدي هدي الترابيزة، هدي الترابيزة. أمي عملته بإيدي يعني. الوداع يا زمن. عوار، أنا لما كنت حاسة كنت دوخ، كيف بدي أنزل هلا؟ ليش حبيبتي بعد الوداع يا عوار؟ وبالك على حالك، وإذا إجت بنت سلمي يا سما. حاضر حبيبتي حاضر. وينك؟ لا تقولي لا لأمي ولا لفرحان شي. لا لا أعوذ بالله، شو هالحكي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. عوض، لازم اعصب عيوني قبل ما انزل مشان ما نشوف المنظر. لا ما تخافي ما تخافي، سمي بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. شوي شوي. هاتي هالكنباية ارجوك، روحي روحي. شوي شوي شوي، وقفي. لا وقفي. هاتي منيح وديري بالك عوض. يلا حياتي أمانة برقبتك. عوض قبل ما انسى، مصاصة المتة جوا بالدرج. حاضر. فيها لفرحان ودي ولك سمر. خد خد. شوي شوي.